الف سلامه. ان شاء الله يا حبيبتي ربنا هيقومك بالف سلامه. مبروك يا هايدي، ما تعرفيش والله انا فرحت لك قد ايه. الله يبارك فيك، انا بجد مبسوطه جدا، اول مره احس بفرحه بجد. اتفضلوا. مبروك يا حبيبتي، الف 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 مبروك، يتربى في عزك يا رب. اول ما عرفت فرحت لك من القلب، بس بذمتك مش انا قلت لك ان شاء الله ربنا فرجه قريب؟ الحمد لله بجد يا نوره. انا لو كان ليا اخت ما كانتش عملت معايا اللي انت بتعمليه ده. انت بس عشان بنت اصول بتقولي كده. طب يا ولاد انا هدخل بقى اعمل لكم حاجه حلوه تحلوا بقكم بيها. يلا يلا انت وهي تعالوا ساعدوني في المطبخ. الا فرانكا ده انا هقعد معاهم يا ماما. يمكن تعالوا ساعدوني. اتفضلي. مبروك يا حبيبتي. الف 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 مبروك، والله العظيم فرحت كان انا اللي حامل. بس قولي لي بقى، وانا مش هقول لحد، بذمتك كده انت اتفاجئتي زينا ان انت بتخلفي؟ اه والله يا نوره زي ما بقول لك انا ما كدبتش عليكم، انا اصلا لسه مخضوضه. تخيلي انا مضحوك عليا كل السنين دي وفجاه في يوم وليله لقيت نفسي حامل. انت طيبه قوي بجد وتستاهلي كل خير. الحمد لله يا نوره، انا كده ارتحت قوي من ناحيتك. انا كنت خايفه تفتكري ان انا ضحكت عليكم عشان اصعب عليكم. معقوله اللي انت بتقوليه ده؟ يعني بذمتك انا ينفع افكر كده؟ وبعدين ما انا عارفه اللي فيها، ما هو ده تاثير الميول لمده شهر. طب بقولك ايه يا نوره، انا عايزه اجيلك البيوتي سنتر عشان عايزه اصبغ شعري، زهقت قوي من اللون ده. لا تصبغي ده ايه، انت مالكيش صبغه وانت حامل. ايه ده، هو انا ما ينفعش اصبغ شعري وانا حامل؟ لا بصي بقى يا هايدي، احنا لينا قاعده مع بعض عشان انت واضح ان انت في حاجات كتير ما تعرفيهاش. تسلك مستجد. ومع ذلك يا ستي ما تزعليش، انا هعمل لك قصه حلوه كده تليق على لون شعرك. ماشي ماشي. فين بقى عبد الله؟ ولا انت نسيتي ان النهارده يومي؟